Salam. Ben, donc, on passe à la question numéro 9, du TP numéro 2. Donc, la question est la suivante. Importer le contenu des deux feuilles de calcul nouveaux élèves et notes des nouveaux élèves du fichier Excel nouveaux élèves notes.xls x situé sous votre dossier de travail vers respectivement deux nouvelles tables dans la base de données. Le contenu du fichier Excel est le suivant. Donc, on a fait deux feuilles معمرين باللي données. الفeuille الأولى اسمها nouveaux élèves فيها les données هذا والفeuille هذا فيها اسمها note des nouveaux élèves فيها les données هذوما باش نمبورتيوهم هذوما من الفيشي اكسل vers une nouvelle table تنسميوهم nouveaux élèves وكيف كيف les données هذوما باش نمبورتيوهم من الاكسل من نفس الفيشي اما من فeuille اخرى vers une nouvelle table تنسميوها note des nouveaux élèves tout simplement. باهي الفيشي اكسل نورمالمون هذا نحطو لكم دونك باش تنجمو تيليشارجيو وتستعملوه في كي تجيو تخدموا الابليكاسيون تخدموا التي بي. دونك فيه من لوطا 3 فeuilles de calcul اما فما الفeuille الاولى اسمها nouveaux élèves فيها les élèves هذوما والفeuille الثانيه اسمها note des nouveaux élèves وفيها les notes هذوما. فوالا دونك باش نعملو توا احنا امبورتاسيون نمشي سيدي للفيشي اكسس نتاعنا الباز دوني. اش باش نعملو؟ دونك شفناها ديجا قبل. نجي هنا données externes Excel, je vais importer مش exporter Excel. نمشي للبلاصة اللي حاطط فيها الفيشي Excel. nouveaux élèves notes هذا مسمينه هكا هنا ولا وهنا دونك قلنا عندنا دو اوبسيون يا اما الثالثه قلنا ما نخزرولهاش يا اما جامبورت لي دوني سورس دون اون نوفيل تابل دو لا باز دوني اكتيف نحط لي دوني دون اون نوفيل تابل والا كان عندي تابل ديجا حاضره باش نصب فيها لي دوني نستعمل واحده من لي تابل اللي موجودين عندي وقال لك دون اون نوفيل تابل دونك نكليكي على لوبسيون الاولى اي جو فاليد لو لوجيسيال. دونك عمل كونيكسيون مع الفيشي اكسل. اش قال لي هنا؟ قال لي افيشي لي فوي دو دوني. Votre fichier de feuilles de calcul contient plusieurs feuilles de calcul ou plages nommées. Laquelle voulez-vous garder? La feuille اللي باش ناخذ منها les données. عندنا nouveaux élèves فيهم les élèves وعندنا هذيا فيها les notes وهذيا فارغة. Bien sûr نبدأ بالأولى. نمشي suivant. هنا قال لي Microsoft Access peut utiliser vos en-têtes de colonne comme nom de champ pour votre table. La première ligne spécifie-t-elle des en-têtes de colonne؟ قال لك السطر الاولاني هذايا اللي فيه لي دو اسكو تحب تعتبره هو اللي فيه الاسامي نتاع لي شون نتاع التابل اللي باش نتحصلوا عليه. كان نسيليكسيوني دونك نكوشي هالكاز هذايا première ligne contient les en-têtes de colonne ونورمالمون c'est correct. Donc, هذوما les données وهذوما ce sont des titres. Donc, واضحة. Je passe à l'étape suivante. هنا le nom du champ ما نحب نبدل فيه حتى شيء. كان نحب نبدل اسم الشون ولا التيب نتاعو هنا كان مش نبدل الاسم ولا التيب. دونك ما حاش باش نبدل حتى شيء لا هذا لا هذا لا هذا بالواحد نجم ندور عليهم. بون زايدة l'étape هذيا إذا كان الأسامي مريقلين. Je passe à l'étape suivante. هنا مش لازم نقعد نقرا في هذا الكل. عندنا لو شوا نتاع الكلي بريمير. عندنا 3 اوبسيون يا اما اون ليس اكسس اجوتي اون كلي بريمير. شوش صار هنا؟ زادنا اون كولون من عنده سماها نيميرو بخلاف ليدونتيفيون نتاع ليليف والنو والبرينو والدات نيسونس والكلاس. سي سي هكا نحبوها احنا العمليه تصير دونك نخليو الاوبسيون الاولى. اذا مش هكا العمليه نحبوها تصير نورمالمون هذوما نوفو زيليف باش من بعد تو تشوفوا لي كيستيون اللي من بعد
مربوطين باللي نخدموا فيه توا. احنا توا باش نحطوا لي نوفو زيليف في تابل وحدهم، ومن بعد اون فا كريي اون روكيت، نوع جديد نتاع روكيت. الروكيت هي اللي باش تجوتي لي لي دوني نتاع التابل نوفو زيليف للتابل اليف. دونك يلزم لي دو تابل يكون عندهم نفس ستركتور. دونك النيميرو هذا نورمالمون باش يتنحى. دونك ما نخليش اكسيس يزيدني كلي بريمير، يا اما نعمل با دو كلي بريمير ومن بعد انا يلزمني نمشي نريقل الكلي بريمير، والا نختار انا الكلي بريمير اذا كان واضحه. الكلي بريمير متنجم تكون كان ايدونتيفيون اليف هنا لوجيكمون، دونك اي دي اليف. جو باس ا سويفون. سي بون، هذا هي الاسم نتاع التابل، خليه كيما هو نوفو زيليف اللي هو الاسم نتاع الفوي دو كالكول. جو تيرمين. سي بون، importation du fichier كذا كذا vers la table nouveaux élèves terminée. قال لي كي نكليك على فيرمي تعود تزاد لي تابل جديده لهنا. فوالا هايك nouveaux élèves، نعمل دوبل كليك نلقى لي دوني اللي موجودين في الفيشي اكسل هذوما. هما هاكا صارت لامبورتاسيون نتاعهم فير اكسس. كي ننزل زاد على التابل بالبوتون درو نمشي مود كرياسيون نلقى اللي دي اليف هو الكلي بريمير هاكا، وهنا نثبت اون ديرنيير فوا في لي تيب تكست وهذا تكست دات نيسانس التيب نتاعها دات او. سي بون كملت نسكر. جو في ريفير لا ميم اوبيراسيون. دونك بالنسبه للتابل الثانيه بلوتو للفوي دو كالكول الثانيه، نفس الفيشيي نوفو زيليف امبورتي فير اون نوفيل تابل. باش نزرب شويه المره هذه. اوكي باش نستعمل لا دوزيام فوي دو كالكول هذه. سي بون هاك فيها لي نوت. suivant. La première ligne contient les entêtes de colonne. Suivant. من غير ما نبدل هنا لي دوني. بون جو باس. suivant. بالنسبة هنا للكلي بريمير بالطبيعة ما نخليش لاكسيس يزيدني ان شون هنا. هذوما لي نوت باش نزيدوهم من بعد للتابل نوت. مالوريزمون ما نجمش ندخل تابل نوت، اما مش مشكلة، هذا ديجا محلولة هذيك. باش نمشي للتابل نوت نتذكروا هنا شنيا الكلي بريمير، قداش عندها من شون في الكلي بريمير؟ زوز. دونك في الحالة هذه يبقى ما نجمش نرجع للاكسيس، ما نجمش هنا نجي نقول له دو كلي بريمير معناتها مع بعضهم هذه وهذه. كيفاش باش نقول له هذه بعد باش نقول له هذه باش ينحي لي هذه، معناتها تقعد ديما واحدة برك. دونك هنا مع الحل هو كون نحط با دو كلي بريمير. جو باس aux étapes suivantes. ما بقى لي كان باش جو تيرمين دونك l'importation. اوكي سي بون، تزادت لي التابل هذه هيك نوت دي نوفو زيليف. سي بون سوف كو كان نمشي للمود كرياسيون ماني باش نلقى حتى كلي بريمير. دونك شي لازم نعمل، يلزمني هنا نسليكسيوني هذوما الزوز ونعملهم اون طون كو كلي بريمير، وهكا نكونوا ونسجل لي موديفيكاسيون نتاعي، وهكا نكونوا كملنا عملنا لامبورتاسيون. دونك تردوا بالكم في الامبورتاسيون فيما يخص الكلي بريمير. اذا تعرف الكلي بريمير نتاع التابل اللي باش تحصل عليها تختارها في لي زيتاب نتاع الامبورتاسيون. سينو حط با دو كلي بريمير، اي من بعد ما تكمل تدخل للتابل اون مود كرياسيون وتبدل اللي يلزمك باش تبدل. اوكي سي بون. لا كيستيون نيميرو 9 كملناها.